لا والله بنشتري مرة اليوم راح أعلمكم طريقة تصليح الماوس اللي هو الفرارة. بس هذا الماوس ما جاي يشتغل. اشتغل يا معور. لأنهم عديل لا نقعد عديل. شنو محمد ديني؟ أعلمكم شلون تصلحون الماوس وتخلوه يرجع للحياة. لا والله. نشعل الطباخ. والله. زبيبت. نزل الماوس. بيت شنو السبب؟ ونبدأ نحرك. حاولين جسمك كله مش راس سكر صعب عندي. يلا. انت وينك يا سايدك لا؟ ونبدأ نحرك. بشرف يضيع مو ماوس. اي والله خير بيها من دير رجعت خلتنا نتعرف عليكم. والله الطريقة صار الماوس شغال 100%. بس اقول لكم ارحموا عزيز قوم من ذل من خرب. هسه نروح نشوف الماوس يشتغل لو لا. وهسه نجرب الماوس يشتغل لو لا. يعني ما يصير يجيب الحسين. قبل الماوس يرجع يشتغل الماوس يا ولد. قوم بيدك خلاص ما عرفت. هاي ما ضربت.